التيار خصوصا هون احترم خيار الجزينيين وترك لهم الأمل لبكرة. نحن لا عم بحكي عن الأمل بلبنان، عم بحكي لك اسمعوا، شو بكم ما بتفرزوا إلا على فرد أمل؟